السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عالم الأعشاب. عندك شيب، عندك شيب، تردون شيء آمن مو مثل الصبغ اللي يحرق الشعر، يأذي الشعر، يقصف الشعر ويخليه يتساقط. اليوم أقدم لكم شامبو صبغ آمن وسريع بدون أي أضرار، اللي هو شامبو صبغ الغني عن التعريف بزيت الأرجان، يعني يصبغ الشعر، كذلك آمن عشبي بدون أي أضرار. اليوم شامبونا الطب تسبح بشكل طبيعي، تخليه على شعرك لمدة 8 دقائق، تطلع شعرك لونه بني. كذلك شامبو باللون الأسود عشبي بدون أي أضرار على الشعر. الطب للحمام تسبح، تخليه على شعرك لمدة 15 دقيقة، تطلع من الحمام شعرك أسود. شامبو صبغ مضمون إنه يصبغ الشعر خلال 8 دقائق، خلال ربع ساعة، بدون أضرار جانبية، بدون تقصف الشعر، بدون تخشين الشعر، كذلك بدون أن يخلي الشعر يتساقط. تحياتي لكم عالم الأعشاب.